لا تسويني بنفسك كذي يا هند. تكفين يا محارو، قولي لي هذا علم والله حل. هند انت مو قلتي ودك تعتمرين تدعي ربك انه يفرجها عليك؟ انا والله محتاجه عمره بعد، ايش رايك نروح انا وياك؟ محارو انا ندمان اني وهبت راحتي وعمري حق ريال ما يسوى، ما لقيت من وراه الا الشقة. تعرفين مهارون ان هذا رد الدين عن السالفه القديمه؟ هذا بلا واختبار من رب العالمين لصبرك. وين راحت الهيبه؟ هند انت معروفه بهيبتك. طاحت الهيبه وراحت القوه يا مهارون اللي انا فيها. ما تقولين لي شلون بواجههم؟ النسوان اللي يون دوم عندي بالبيت وانصحهم واقويهم، الحين انا صرت محتاج اللي يقويني وينصحني، صرت شماتة لهم. لا يا خيتي عمرك ما تكونين شماتة، يمكن هذه تكون حوبه وتمر على خير ان شاء الله. ان شاء الله الله يسمع منك. انا دوم قاعده ادعي ادعي ربي الله يساعد، يمكن هذه تكون حوبة. إيه حوبة عندي جسر.